الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. حضرة صاحب فضيلة راعي النهضة لأكاديمية العلوم العربية آس، أصحاب الفضيلة العلماء، أعزائي طلاب العلم، أيها الحفل الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنتم علماء وأنتم طلاب العلم. أود فقط أن أذكر بعض ميزات اللغة العربية التي تمتاز بها من لغات العالم. طبعا للغة العربية ميزات كثيرة، منها أنها لغة قديمة. نجد النصوص العربية تعود إلى ما يقارب 4000 سنة، أي منذ عهد سيدنا إبراهيم وسيدنا إسماعيل عليهم السلام، عندما نقلها قبيلة جرهم من اليمن إلى مكة المكرمة. ونرى أن اللغات القديمة قد انقرضت معظمها إلا اللغة العربية. من ميزاتها أنها أوسع اللغات وأغناها في العالم من حيث عدد كلماتها. نرى أن عدد كلمات أو مفردات اللغة العربية يصل إلى 12,300,000 كلمة. لذلك تحتل هذه اللغة المركز الأول، تمام؟ أما الإنجليزية فهي تحتل المركز الثاني، حيث يبلغ عدد مفرداتها إلى 600 كلمة. أما اللغة الفرنسية فهي تحتل المركز الثالث، حيث يبلغ عدد مفرداتها إلى 150,000 كلمة. وأما اللغة الروسية فهي تحتل المركز الرابع، حيث يبلغ عدد كلماتها ومفرداتها إلى 130,000 كلمة فقط. ومن ميزات هذه اللغة أن لها كلمات مترادفة عديدة لمسمى واحد. فأضرب لكم مثلا، كما يقول الشيخ أبو عبد الله بن خالوي الهمذاني، يقول: إنني جمعت 500 كلمة للأسد. أسد حيوان واحد وله 500 اسم. وجمعت للحية أي الأفعى 200 من الكلمة، 200 اسم. وكذلك جمعت للعسل 80 اسما. هذه الترادفات لا توجد في غيرها من لغات العالم. ومن أهم ميزات اللغة العربية أن الله عز وجل قد اختارها من بين آلاف اللغة لإنزال كتابه المقدس على رسول آخر الزمان نبينا محمد صلى الله عليه وسلم كدستور ونبراس لهداية البشرية الجمعاء. ومن ميزات هذه اللغة أنها لغة دين، وأنها لغة كتاب سماوي مقدس، وأنها لغة العبادات
من الصلوات والحج ومناسك الحج والعمرة، وأنها لغة شعائر الإسلام، فلا صلاة إلا بالعربية، ولا يرفع الأذان إلا بالعربية، ولا تصح تلبية للحج إلا بالعربية. حتى هي لغة عقيدة المسلمين، لا يمكن إنسان أن يكون مسلما إلا إذا نطق بالشهادتين بهذه اللغة. هذه الميزة لا توجد لغيرها من لغات العالم. إذن اللغة العربية هي اللغة دين، يؤجر من يتعلمها ويثاب عليها من يعلمها. تمام؟ ما دامت هذه اللغة هي لغة لأهل الجنة، وهي لغة خالدة، وهي لغة أبدية لن تنقرض أبدا، بل ستبقى بإذن الله تعالى إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها، بل هي خالدة كخلود أهل الجنة، لأن أهل الجنة سيعيشون في الجنة خالدين، كما أن لهم خلودا ودواما، كذلك للغة العربية خلودا ودواما. ألا تستحق هذه اللغة أن تهتموا بها وتعتنوا بها؟ فيجب على مدارسنا الدينية والجامعات الإسلامية أن تهتم بهذه اللغة في أوساط طلابها أكثر ما يمكن. أنا أشكر جميع المتسابقين وجميع الأساتذة الذين دربوا هؤلاء الطلاب، فلذات أكبادنا أحسن تدريب فيما رأينا. فأنا أشكر المتسابقين المتفوقين الذين فازوا بالجوائز الأولى والثانية والثالثة، وأشكركم جميعا، كما لا يفوتني أن أشكر المنظمين لهذه الحفلة المباركة الخطابية المثالية، كما أرجو الله عز وجل أن يبارك في عمر شيخنا وراعي نهضة أكاديمية آس فضيلة الدكتور شاهد أويس حفظه الله تعالى، وأن يمتعه بدوام الصحة والعافية، وأن يقبل هذه المؤسسة التعليمية بقبول حسن، وأن يحمينا جميعا بفيروس كورونا بالذات، ومن جميع الفيروسات الضارة للإنسانية. هذا غيض من فيض، ونكتفي بهذا القدر، ولا أريد إطنابا مملا، ولأكتفي بهذا الإيجاز الذي لا يخل إن شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.